عادل. خويا احمد، الروينه في الكوزينه احمد. اليوم شنو هو؟ الخميس. يوم الخميس. غدا الجمعه، حنا ما تنخدموش. اللي بغى السلعة نهار السبت ان شاء الله مع ال 11. فهمتيني؟ من ال 11 ل 5 ان شاء الله. احمد، 1000 ريال عاوتاني. ها انت احمد، شو الدودونات كي دايرين. 1000 ريال السيكان، 30 درهم. ها انت احمد. كل شيء 1000 ريال، السيكان 30 درهم. ها انت احمد، كل شيء 1000 ريال. ها انت، الروينه في الكوزينة احمد. ها la vaisselle. 1000 ريال. ها انت احمد، ديال الصيف. الله الصيف الله بدا. كل شيء 1000 ريال. ها انت احمد، هادو 30 درهم احمد. السبرديلات كل شيء 1000 ريال. اي حاجة عجباتكم السبرديله، نهار السبت تاخذوها ب 1000 ريال. الروينه في الكوزينة احمد. ها انت. اي حاجة عجباتكم، اللي عجباتكم هنا تاخذوها ب 1000 ريال. الروينه في الماشينه احمد. ها انت، 1000 ريال. ها انت احمد، 1000 ريال. ها انت احمد، 1000 ريال. احمد، كاين ال cape عاوتاني، شتيه؟ حتى هو 1000 ريال. ها انت احمد، ديال الخيط هذا 1000 ريال، السيكان 30 درهم. ها انت احمد، les sweats كلهم 1000 ريال. كاينين هادو ديال الدراري الصغار حتى هما 1000 ريال. كاين الجيلي، ها انت، 1000 ريال. ها ال gris، شتيه فين اللوان. كاين قوامج ديال الساتان، كاينين قبيات. ها انت، 1000 ريال. كاينين جيلات طوال، 1000 ريال. كاينين السيكان 30 درهم. ها انت احمد، 1000 ريال. اجي عندي، كاينين سيرفيطات، ها هما قصار وطوال، حتى هما 1000 ريال. ها انت احمد، 1000 ريال، 1000 ريال. ها انت، اجي عندي، 1000 ريال، 1000 ريال. سيكان 30 درهم، هو مج 1000 ريال. ها محمد، الكيطمات deux pièces، شوف، حتى هما 1000 ريال. ها هما، شوف ها اللوان، باربي او اللي بغيتي. كاين العبايات. أجي، أجي، أجي. شوف. هادو 1000 ريال. ها انت، les chemises، ها شوف، سيكان 30 درهم. ها انت، 1000 ريال. كابات 1000 ريال. هذه ديال المنتخب، قبيات هي 1000 ريال. سروال السيرفيت. هو ديال السيرفيت تا هو 1000 ريال. شيخ الجيري، اجي عندك الجيري، 30 درهم. اجي احمد عندي. احمد، اللي بغى السلعة نهار السبت ان شاء الله يجي مع ال 11، غنحلو مع ال 11 ل 5. والثمن 1000 ريال. مربوحه. مربوح. بلي بحال ما عجبكش الثمن. لا، لا، لاش ما نعيط عجبني؟ للجمال يجي يديها. لا. مربوحه. client. حيد احمد، احمد، اي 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 احمد، 1000 ريال احمد. ها انت. easy. easy، 1000 ريال. 1000 ريال. شو جباني الولد. ها انت احمد، كل شيء 1000 ريال. ها السلعة ديال تركيا، شو، كل شيء 1000 ريال. هذه حتى هي. كل شيء 1000 ريال. ها انت، هذه داس، هذه حتى هي 1000 ريال. فهذه وفيها بحال ديال شتي. بحال ال bleu marine. bleu marine فيها كاع اللون. صافي سيدي احمد. مربوح اخويا. مربوح. حيد سيدي احمد. سيدي احمد، الروينه في الكوزينة اخويا احمد. احمد، ها انت اخويا، خاط الهبال، الهبال، الهبال احمد، الهبال احمد. ها انت احمد، شو ال manches ديالو احمد؟ ليجا. تليجا. شو ال cape كيدير؟ ها ثمن 80 درهم احمد. شبعان الوان وشبعان الموديلات احمد. احمد، والحزام ديالو هذا تيبيعوه 180 درهم، عند طريقه solde 80 درهم، 1600. اللي بغى يربح. طويل. العام طويل اخويا. هات شو اللوينات احمد لي، 80 درهم، cape داوي على راسك. واش هذا تاخذيه ب 80 درهم؟ ها واحمد، شو ال cape كيدير؟ هبلني احمد، هبلني وحمقني احمد. هات اخويا، هات، هات احمد، الهبال ولا ماشي الهبال؟ الهبال. الله يرحم الوالد. شو الحزام دي، شو التليجه احمد، كمية. اخر ما كاين هذا، اخر ما غنات امي كلثوم. شوف احمد، هبني هاد الزيتي هذا. تاخذ شي واحد. ها شو الزيتي كي شو الكمل. تاخذ شي واحد احمد. اش ندير به؟ ما كنت ما مجوج، اش ندير؟ جيب بيه الارض، اش ندير فيه؟ ما كنت ما مجوج. ها تا بني وحمقني هاد ال cape هذا، والله الا بني وداه. خصني نلبس لك احمد. الشمس كاينه 3 ايام صايمه، بقى فيها الراس بحال العواع. والله الا الشتا البارح تاخذ parisienne مبقاش فيا اصاحبي، ولابسه كلشي، لابسه كلشي بيض احمد. ها انت احمد، 80 درهم اللي بغات السلعه. السبت ان شاء الله. مع ال 11. ايه. ومع شنو نسدو؟ 5. مربوحه. مربوح. حيد سيدي سيدي احمد، زربان ماك اخويا احمد. واحد القميص الروينه الروينه الروينه، السلعة ديال السبت احمد. شو كيدير؟ شو احمد؟ شو الخديمه كيدير احمد؟ شو اليدين احمد؟ عندي اليدين احمد. احمد، ما قلتيش هي الثمن شحال؟ شحال ثاني؟ 1600. واش ندير؟ وعاد dédicace خويا العلاوي، احسن علاوي في العالم علاوي. ها واحد القميص اخويا، ها هو روينه في الكوزين، ها هو والله. واش الهبال ولا ماشي الهبال؟ لا لا بال. شو كيدير؟ شو ال bleu roi؟ شو ها انت اخويا العلاوي العلاوي، ها انت اخويا، ها انت غتجيني لهاد الصبح ان شاء الله ولا لا؟ غيجي يتقدى العلاوي، ياخذوا العلاوي. ها انت شو كيدير؟ شو هاد القصيبي؟ شو كيدير؟ شو احمد؟ شو ها؟ اللوز ولا ماشي اللوز؟ السلعة ديال السبت احمد. ايه. الجمعة حنا راه ما تنخدموش. ها انت احمد، شو اليدين احمد؟ 80 درهم. شو هذا الموف احمد؟ احمد، مرتك اش من لون فيها؟ ديال هذا الموف هذا، ها اش من لون احمد؟ شو كيدير؟ شو اللوز احمد؟ شو والله حتى اللوز احمد، اللوز احمد. احمد راه عنده الزين في الدار احمد. احمد، عندك الزين. زين. ها شو هاد اللون احمد؟ 80 درهم اللي بغى السلعه. السبت ان شاء الله. مربوحه. مربوحة. حيد سيدي علاوي خويا السلعة، خويا العلاوي كاين، خويا العلاوي. ديما الجديد، ديما الجديد. اخويا العلاوي. ديما الجديد. اجي واحد دقيقة هنا. الزريقه. اجي. خصك حتى خير. اجي اخويا حلهم انت. ديما الجديد، ها السلعة المليح المليح عند الزريقه، ديما المليح وديما الرخاء، ديما الرخاء والرباخه. ها انتوما. 80 درهم زيفه. 80 80 درهم، لا غلا على مسكين. الله يرحم الوالدين. لا غلا على مسكين. ها السلعة. شو هاد l'orange كيدير؟ وجميع الالوان. هادو ديال اللي السبت. بغا ها. اللي بغى السلعة نهار السبت. ها ان شاء الله. اللي بغى تصلي التراويح نهار 27 مرحبا. الله يرحم آه، الوالدين يا. اخويا. ويلقاو جميع 80 الألوان. درهم العلاويات. 80 درهم. والله يمين الرخاء القوة. والرباخه. والله ما يلقاو 80 درهم، الوحيد اللي لينا 80 درهم. والتحدي يا مولاي احمد. اييه. 1600 وبزيفه. ها الزيف. هات ها المليح. الله. ها المليح. شو الزيف قد الوطن ها. هات. هات. المليح. احمد. ها اللي بغى تصلي 27. شو هاد الباجي هذا كيدير؟ هبلني وحمقني يوسف، بحال ما حملتيش العلاوي. ها ودوي. هضر. عاد يوسف، قول. ماشي قول. الزيفون. هضر هضر صاحبي هضر. ادوي. جوج طرق هو يوسف، دوي يا صاحبي. باك الصاحب. هضر، مالك حشمتي يا يوسف؟ والله هضر يا صاحبي. العظيم. واش قول والله لي الا حشمت؟ تتعجبني فيه والله. والله يا العادي. والله الا تتعجبني فيه. نحلو هذا، نحلو هاد الانوي هذا. احمد، السلعة حنا راه الجمعة راه ما تنخدموش. السبت ان شاء اللي الله. بغى السلعة. السبت مع 11 ونص. لا، 11 العلاوي. 11. 11. اللي بغى السلعة السبت مع 11 مرحبا. ديال رمضان 11 توقيت 5. ديال رمضان. مربوحه. مربوح. حيد يا سيدي احمد. عادل. احمد. ها هي عاوتاني هذه. خميس. اللوز احمد. احمد، واحد dédicace اخويا احمد المروان. مروان. خونا مروان اللي تنموتوا عليه. رياض المنزه. رياض المنزه. مروان خويا تنموتوا عليك. ها انت اخويا احمد، هادي راه بلاد عباد الله، جيبه جيبه من خنجر. ولاد خنجر احمد. هادي حمد ما هادي باقي ما شبعوش منها احمد. احمد. طرزه ماشي طبعه. هاكوك هنايا وهنا في الظهر. ها انت احمد، والثمن ديالها 1600 80 درهم احمد. الله يرحم الوالدين. هذاك الميت تيبيعها 150 اخويا العلاوي، هذاك اللي تيقنع تيبيعها ب 3000 ريال. ها انت شو اللوان ديالها كيدير، شبعانه الوان وشبعانه اشكال. 1600. سلعه السبت. السلعة ديال السبت هذه ان شاء الله. شو كيدير هذه سلعه ديال السبت ان شاء الله. ان شاء الله. ها انت. الهبال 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 والشكال. الله الله الله. ارى باب هاد التراب هذا هو ديال يوسف ياك؟ ايه. عزيز عليه يوسف هذا. يوسف الترابي. شو الترابي كيدير؟ حتى هي 80 درهم احمد. هاد الانوي حتى هي 80 درهم. اللي بغى السلعة نهار السبت مع 11 ان شاء الله تنسدو مع 5. صافي احمد. مربوحه. ولا نزيدك شي لون اخر عاوتاني؟ نزيدك هذا. داك الشويه. راه بابا هذا ماشي 80 درهم احمد. صافي. مربوحه. مربوحه. حيد اسيدي احمد.